دكتور، انا خاصني نراجع في هاد اليامات، مزيره القضيه وقاعدين في الدار ولكن فاش كنبدا المراجعه ديالي كيغلبني العجز. كنحط دوك الكتوبه، كنمشي ندير شي حاجه اخرى. الغد لي عاوتاني المشكله ماشي انني زعما شي واحد معكاز مرخي ما باغيش يخدم، لا او استاذ، كنمشي والغد لي كنعاود تاني ندير نفس ليفور، والغد لي عاود تاني الصباح كنكون بوزيتيف وكنكون باغي نراجع، وكتعاود تاني ما كنخدمش، وكنبقى كندور في واحد لو سيكل وما عرفتش شنو واقع ليا. الوغ هذا السؤال اللي كيجيني بزاف ديال المرات هاد الايامات، و جو بونس تزاد الحده ديالو بزاف مع المشكل ديال الكورونا، المشكل ديال الحجر الصحي في الدار. انا بغيت نذكر معك على هاد لو سيكل هذا. كاين واحد لو سيكل خطير كيطيحوا فيه بزاف ديال التلامذ، وخارج على مئات ولا الالاف ديال التلامذ. انا كنسميه الحلقه ديال الاحباط اولا desperation cycle بالنسبه ليا. دونك هذا واحد لو سيكل. شنو هو هذا لو سيكل؟ كدير بروغرام، كتقول اليوم غادي نراجع مثلا المات، ما كتخدمش داك المات، دونك كتدوز ليطاب الثانيه اللي هي كتبدا كتوبخ راسك، تقول انت ما تصلاش، علاش ما خدمتيش، علاش كان عليك تراجع اليوم، علاش ما راجعتيش، هادشي كيوقع. دونك هادي ليطاب الثانيه. دونك كتعاود ثاني دوز ليطاب الاولى ديال ما خدمتش، عاوتاني ما كتخدمش، عاوتاني كدوز ليطاب الثانيه ديال كنوبخ راسي. والمشكله انه كل ما وبختي راسك اكثر، كل ما زيرتي راسك اكثر، كل ما قلتي راسك راني ما كنسواش، راني ما فياش، علاش انا مكلخ، علاش انا مرخي، كل ما طلعتي هذا التوبيخ ديال راسك كل ما كتخدمش الغد ليه، وكل ما كتخدمش كتزيد عاوتاني تطلع النيفو ديال ما كنوبخ راسي. دونك كيبان لك انا واحد السيركل، واحد الحلقه ديال الاحباط اللي هي كتكبر، وكل نهار كتكبر. داكور. دونك هذه عدد ديال التلامذ واحدين فيها وبلا ما يعرفوا وما فاهمينش هاد القضيه هذه، ان وحده كتكبر الاخرى. دونك هاد السيكل هذا ديال الاحباط لابد باش تشد الطريق ديالك في المراجعه ديالك، خاصك تهرسو، خاصنا نهرسوه. لا ما تبكيش على داك. دونك خاصنا نهرسوه، ما يمكنليناش نخليوه بحال هكا، لان هذا سي ان سيكل اللي ماشي غير كيبقى خدام بوحدو الا ما تنبهناش ليه. ماشي غير كيبقى بوحدو، كيبقى كيكبر. يعني وقت ما خدمتيش كتر كيزيد توبيخ ديالك الراس كتر، كيزيد ما كتخدمش كتعجز كتر، لانه فاش كتوبخ راسك كتحس براسك ان القيمه ديالك كتنزل، كتحس بالقيمه ديال راسك ماشي هي هذيك. دونك فاش الغد ليه كطلب من راسك انه خاصني نراجع، لا تيقول لك لا صاحبي، انت صبطيني مزيان البارح وما خليتي فيها غير اللي نسيتي، قريب تسبني، دونك ودابا كطلبني نخدم. لا والله لا خدمت معاك. سي كوم سا السوبكونسيون كيتعامل معنا بحال هكا. وهنا فريمون خاص دير وقفه مع راسك. الا وقع في هذا المشكل خاصك دير وقفه مع راسك باش تشوف، باش تهرس هذا لو سيكل، وخاصنا نهرس هذا لو سيكل. الوغ كيلكو زيدي باش تهرس هذا لو سيكل. اول حاجه الفكره ديال انه عدد ديال التلامذ تيقول لك ساهل باش نهرس هذا لو سيكل، بلاصه ما نخدمش غادي نخدم. يعني السيمانه اللي فاتت كلها هي كنت في هذا السيكل ما خدمتش، ولكن اليوم ان شاء الله غادي نبدا نراجع. تيقول لك الا راجعت غادي نهرس هذا لو سيكل، دونك الا راجعت ما باقيش غادي نوبخ راسي. المشكله ان هذه القضيه ما خداماش، هذا غلط كبير، لانه فاش كتكون في واحد لو سيكل واحد المده طويله، حتى ديك الخدمه اللي بغيتي تخدمها غادي تلقى فيها صعوبات، في التمارين مثلا الماط، في التمارين الفيزيك.
غادي تلقى فيها صعوبات باش تريح، يجيك الملل اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك حتى ديك الخدمه اللي غادي دير داك النهار في العشيه غادي توبخ راسك على لانها تقول وا سي با سوفيزون، سي با سوفيزون، كان عليا ندير ما اكثر. دونك دوكو ماشي هذا هو الحل. الحل الا شفتيه واحد القضيه اخرى حتى هي الثانيه في هذا لو سيكل باش نتخلصوا منه، هي انه لي دو زيتاب اللي كاينين في هذا لو سيكل ils sont نيجاتيف. يعني ما كنخدمش هادي نيجاتيف وكنوبخ راسي نيجاتيف. دونك واحد لو سيستيم اللي فيه لي دو زيتاب اللي كاينين نيجاتيف، دونك نيجاتيف النيجاتيف، نيجاتيف كيصيفطك النيجاتيف، دونك كتبقى كدور في لا نيجاتيفيتي وديك النيجاتيفيتي كتكبر. دونك ولا لاحظتي مثلا سميتها الحكمه تشاينيز ويزدم، يعني الحكمه الصينيه فاش كيتكلموا على هاد لو سيكل كيتكلموا على الين وعلى اليونغ، يعني على الخير والشر، وتيرسموا داك الرسمه. راه ما عرفتش ديجا تكون شفتيها، فيها واحد البلاصه جوج ديال واحد الدائره وفيها في الوسط الكحل وواحد البلاصه بيضاء. دونك تيقول لك الخير كيدور مع الشر، دونك إليا ان سيكل، ولكن كندوزو من الخير للشر ومن الشر للخير ومن الخير للشر وهكوك غاديه. داكور. دونك هاد لو سيكل مثلا بحال هكا بوزيتيف نيجاتيف، هذا بوسيبل انه يستمر وبوسيبل انك تنجح به. لكن واحد لو سيكل اللي فيه لي دو سون نيجاتيف الزكلمه، لان لا ناتور ديال الانسان غادي بحال هكا بوزيتيف نيجاتيف. كنخدم مزيان عاد واحد الوقيته كنعيا، وفاش كنعيا افيكتيفمون غادي يكونوا دي تروك نيجاتيف، من بعد غادي نعاود نطلع البوزيتيفيتي ديالي، غادي نزير راسي، غادي نمشي بوزيتيف وغادي بحال هكا. داكور. دونك هادي بسم الله عليك، بسم الله عليك يا بنتي. ها بيز واخا دابا نعطيك بيس. بناتي انا تنسجل شي حاجه للكلام. نور تحييكم. دونك لي دو تروك دونك كيما قلنا لي شينوا كيمشيو باكا بوزيتيف نيجاتيف. دونك حتى حنا لا ميم شوز، خاصنا نهرسوا هذا لو سيكل. وكيما قلنا الملاحظه الاولى ما نقدروش نهرسوه في ليطاب ديال الخدمه، دونك غادي نهرسوه في ليطاب الاخرى، ليطاب ديال التوبيخ ديال النفس. دونك غادي نهرسوه في هاد ليطاب هادي ديال انه غادي نوقف مع راسي، وغادي نعترف لراسي انني اليوم ما خدمتش، مثلا اليوم ما راجعتش. داكور. ومعصباني هاد القضيه، وغادي نريح مع راسي ونقول اوكي اليوم ما خدمتش مزيان، هذا فاقسني ومعصبني وما حاملش اكسيتيرا، ولكن خصني نتقبل هاد لي سونتيمون. لان وقت ما كترفض هاد لي سونتيمون ديال انه انا راني واعر ومجهد وبيرفكسيونيست وبارفي وخصني ندير الخدمه ديال 8 السوايع ولا اكثر في النهار اكسيتيرا، وقت ما كتطيح القيمه ديالك في عينيك بطبيعه الحال، سو كي ني با فري. دونك الفكره هي شنو هي؟ الفكره هي انه نحبسوا في التوبيخ، وفي التوبيخ كنوقفوا مع راسنا كنقول اوكي اليوم كعيته، اليوم فرشخته، ما درتش الخدمه اللي خاصها تدار اليوم، ولكن انا كنعترف راسي، كنتقبل هذا المشكل، هذا عندي هذا المشكل هذا كنتقبله اولا، ثم كنتقبل انني في الداخل ديالي كنرفضه. يعني انا ما حاملش فاش ما راجعتش. شنو اللي كيضر الواحد في الخاطر؟ كيضرو انه كيرفض. علاش ما راجعش؟ كيرفضها في الداخل، عارف انها ما مزياناش انه ما تراجعش، انه ما تخدمش، راه ما مزياناش ليك، ما دفاكش شي بلاصه انت عارف. دو سو كيف انت كترفضها من الداخل، ومادام هذا الرفض كاين وما تقبلتيش، دونك كتبقى واحد في هذا السيكل. داكور. دونك كنوقفوا مع راسنا، كنتقبلوا اولا انني ما راجعتش اليوم، ثم كنتقبل انني كنرفض هذا عدم المراجعه اليوم. داكور. باش كيكون عنده لي دو سيستيم في الداخل ديالي، كنتقبل لو بوزيتيف وكنتقبل النيجاتيف. عاد من بعد
كنخلي هاد لي سونتيمون هادو ديال النيجاتيفيتي كنخليهم يمشيو، كنتصنت ليهم، كنتصنت لدماغي، كنعطي النفس ديالي كخصنا نتعاملوا مع راه ما علموناش كيفاش نتعلموا مع النفس ديالنا. سيتادير كاينين الناس اللي تيتعامل مع النفس ديالو بحال العسكري، خاصك دير هادي، خاصك تراجع، خاصك 8 السوايع، خاصك 10 السوايع، خاصك 70 ساعه في النهار، خاصك تخدمي هاد السلسله بعد هاد السلسله، بحال الكولونيل مع الميليتير. داكوغ. وكاين ناس اخرين اللي كيتعاملوا معاها مرخاين، تقول لك لا وعرفتي اللي درتي، اللي راجعتي هي هذيك، راجعتي نص ساعه مزيان، راجعتي نص ساعه هي هذيك اكسيتيرا. لا، بجوج ديال لي زاتيتود غالطين في التعامل مع النفس ديالنا. لا، حنا فاش كتكون النفس ديالنا واحدين في واحد المشكله، اول حاجه واللي اهم حاجه هي اننا خصنا نبارطاجيو مع النفس ديالنا هاد لو سونتيمون نيجاتيف ونساعدوها. خصنا نكون كتوقف حدا شي واحد الا كان في مشكله ما كتنزلش عليه. فهمتيني؟ شي صاحبك واحد في شي مشكله كاعيها في انت ما كتبقاش كتنزل عليه بحال الكولونيل. لا، كتوقف معاه بحال شي واحد كيتصنت ليه وكتكبر به. لا، وانت الحمد لله انت تو ني با نول، تو ني با هذا، الحمد لله عندك بوكو دو شو، درتي بزاف الحوايج بوزيتيف في حياتك وغادي. داكور. دونك هاد لو ميم سونتيمون خصنا نبارطاجيوه مع النفس ديالنا خصنا نتعلموا اننا، لان بزاف ديال البنادم تيشوف النفس غير وقت ما تيهضر مع النفس ديالو، كيهضر مع بحال ديك الاماره بالسوء، صافي كيهضر مع ديك النفس اللي مسخوط الوالدين اللي غادي تخرج عليه. مي نو عندنا لي دو وخاصنا نتعاملوا في هذه الظروف جوستومون. فاش كتكون في هذا السيكل نيجاتيف ديال الاحباط، لا خاصنا نتعاملوا معاه بالعقل. خاصنا نقولها اياه النفس ديالي شكرا، سمحي لي راني مكرفسك هاد الايامات، مزيرك بالمراجعه، مزيرك بالوقت، ما كتنعسيش في خاطرك، مريحيني في الدار، ما كنخرجوا فين، ما نبدلها ساعه اخرى. و حتى انت بغيتي تخرجي، حتى انت بغيتي تدوري، حتى انت دابا عاد حسيتي بالنعمه ديال ان الواحد يمشي للقهوه ويريح مع الدراري ولا يخرج غير قدام باب الدار ويقصر. دونك هاد النعم هادو نفسي شكرا لك، كنشكرك فريمون على هاد الجهد اللي دايره معايا، كنشكرك فريمون انه كتحاولي توصلي للاهداف ديالك. درتي سواء كليه الطب، سواء لينسا، سواء لين سي جي، سواء لينا كلاس بريبا اكسيتيرا، كديري واحد المجهود اي جو تو فيليسيت النفس ديالي، جو تو فيليسيت. داكور. حاول تهضر مع النفس ديالك بحال واحد القطيطه صغيره، عرفتي دوك القطيطات الصغيورين مشيشات اللي تيكونوا زواعونين، داك البياض عندهم شي نقيطه كحلها ولا نقيطه صفراء، وديك المشيشه خرجات وطاحت عليها الشتاء وكترعد ومخلوعه على قبال توضرت على امها. دونك بحال هكا هادي هي ليطا ديسبري باش خصك تهضر مع النفس ديالك في هاد لو سيكل ديال الاحباط باش تعاوننا تخرج منه. داكور. تعامل معها بحال هكا، بحال ديك القطيطه صغيره ما عارفه والو، فازقه ومخلوعه. تعامل معها، هضر معها، قول لها شنو بغات تسمع، قول لها تبتها، حاول معها بشويه. داكور. دونك هذا هكا كنهرسوا هاد لو سيكل ديال الاحباط باش اون فوا كنهضروا هكا مع النفس ديالنا كتفاهموا. دونك الغد لي فاش كنبداو ازيرو، بحال كنديروا لا ميزا زيرو ديال هاد لو سيكل، كنهرسوه. دونك الغد لي ما كنبقاوش فاقس عندنا التوبيخ. دونك كنبداو حنا بوزيتيف مع النفس ديالنا. دونك فاش كنوليو بوزيتيف مع النفس ديالنا حتى هي كتفهمنا وكتعطينا شويه الخدمه، وكنبداو كنطلعوا لو سيكل بوزيتيف اللي هو كنخدم شويه في العشيه، كنشوف الخدمه اللي درت. دونك كان نشجع النفس ديالي. دونك الغد ليه كنعاود ثاني نفيق، كنعاود نخدم اكثر، كنعاود نشجع النفس ديالي، كنخدم كنشجع. دونك كنوليو في واحد لو سيكل اللي هو بوزيتيف. داكور. هذا اللي
سي دي تروك سامبل، ولكن خاص لابد ان الواحد يديرهم فاش يطيح في هذا لو سيكل هذا، لانه سي فريمون كاتاستروفيك. عدد الناس كيدوزو فيه شهر، كيدوزو فيه شهرين، كيخرج عليهم في هذا الباكالوريا ولا في الباك الحر. دونك فريمون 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 في اتونسيون لهذه القضيه فاش تحس براسك طايح فيه. الله يسر الامور. كان معك الدكتور جمال المغاري. بغيتي تتبع معايا النصائح اللي كنعاون بهم التلامذ كل نهار، تقيد معنا في لو ليان، راه دخل السميه ديالك ودخل الايميل ديالك، وغادي نصيفط لك كل نهار واحد الايميل فين كنتكلموا على هاد المشاكل اللي حتى شي واحد ما كيهضر عليهم، اللي في الماط، اللي في الفيزيك، اللي هما اصعب 10,000 مره من تمرين ديال الماط ولا من تمرين ديال الفيزيك. لان ان سيكل بحال هكا خدم قرا عند اوعر استاذ في مدينتكم، ما غاديش يخرجك منه. داكا، شوف اوعر استاذ في العالم ما يخرجكش من هذا ديال لو سيكل. داكا، دونك حاول طبق وتبع معنا، ومرحبا بك معنا. الله يسر الامور. كان معك الدكتور جمال المغاري. بالتوفيق.